سيد الوزير، ذكرتم أنه تم مناقشة تقرير المصير، هل هذا يعتبر في حد ذاته تقدم في إطار المسار السلمي؟ السؤال الثاني، المملكة المغربية تجلس جنبا إلى جنب مع الجمهورية العربية الصحراوية الديمقراطية في الاتحاد الإفريقي في إطار اللجان المشتركة والنقاشات التي تتم على مستوى الهيئة الإفريقية. ألا ترون أن مسألة التمثيل السياسي للشعب الصحراوي محسومة في إطار الاتحاد الإفريقي، لأنكم تجلسون مع الجمهورية الصحراوية ندا لند، دولة لدولة، في الوقت الذي تأتون بممثلين تقولون أنهم يمثلون الصحراويين؟ شكرا. هذا خطاب ماشي سؤال، ولكن نجاوب عليه. أولا، النقاش حول تقرير المصير كان لتوضيح بعض الأمور، حتى ما يبقاش الناس تحلم، ما يبقاش أحلام، ما يبقاش أساطير تقال. النقاش كان ليقول المغرب بصراحة بأن من خدع الناس بالقول بأن تقرير المصير يعني الاستفتاء كان يغالطهم. وفي الاجتماع لا أحد قدم دليل على أن تقرير المصير يمر عبر الاستفتاء. من قال بأن تقرير المصير يعني الاستقلال كان يغالط الناس، ويجب أن يتحمل مسؤوليته أمام التاريخ. في الاجتماع لا أحد قدم دليلا معارض. إذن النقاش كان لتحطيم بعض الأساطير التي وضعت لسنوات، حتى يفيق البعض من أحلامه بأن الحل لا حل إلا في إطار السيادة المغربية. في إطار السيادة المغربية المغرب منفتح أن يذهب إلى أبعد ما يمكن، ولكن من كان يروج لبعض الأفكار، من كان يقول للناس حتى في المخيمات بأن لا سنأتي بتقرير المصير وبأن الأمم المتحدة تقول تقرير المصير، يجب أن يوضح لهم ماذا في البلاغ، ماذا في البيان الختامي، ماذا في جدول الأعمال. لماذا تقرير المصير لا يوجد كمبدأ وحيد؟ لماذا هو مرتبط بمبادئ أخرى؟ لماذا تقرير المصير لم يتم ربطه لا باستفتاء ولا باستقلال؟ هذه هي الحقيقة. لهذا النقاش كان مفيدا جدا، وهو تقدم كما قلتم، تقدم مهم، لأنه جعل الجميع أمام مسؤوليته وأوضح الأمور بأن المغرب لما وضع أول قرار للأمم المتحدة حول تقرير المصير، المغرب كان من الدول القلائل الأعضاء في الأمم المتحدة. المغرب كان من بين 20 دولة فقط اللي كانت في الأمم المتحدة، ولكن المغرب يعرف ما هو تقرير المصير. تقرير المصير هو أن تمنح للساكنة الحق في تحديد تطورها الاقتصادي، الحفاظ على خصوصيتها الثقافية، وهو ما يضمنه نظام الحكم الذاتي. النقاش كان مهم ولكم، وأنت صادق في ذلك، لأنه مكن المغرب أن يثبت بأن الحكم الذاتي هو مطابق 100% لمبدأ تقرير المصير. إذن هو تقدم، لأنه حطم بعض الأساطير، أفاق العديد من أحلامهم، وأكد بشكل ثابت بأن تقرير المصير لا يعني لا استفتاء، ولن يعني أبدا لا استفتاء ولا استقلال، وإنما يعني حل في إطار الحكم الذاتي. فيما يتعلق بالنقطة الثانية حول التمثيلية، أظن بأن التمثيلية تأتي بالديمقراطية وبالاقتراع. سكان الأقاليم الجنوبية الحاضرين في الوفد بقبول من الأمم المتحدة هم نجحوا بناء على انتخابات مذكورة في تقرير الأمين العام ل 2016، والذي أكد بأن انتخابات نزيهة تمت في منطقة الصحراء. يجب أن نتساءل من يدعي التمثيلية عبر أي انتخابات تمت، ومن أعطاه صوته، وهل كانت هناك تعددية؟ هناك انتخابات في المغرب، وهناك صراع بين أحزاب، وحتى في الأقاليم الجنوبية هناك ناس يمثلون أحزاب مختلفة، حملة انتخابية. من يدعي الشرعية يجب أن يقبل بشروطها. لا يمكن الشرعية لا تدعى أنا ممثل شرعي أو أنا لدي الشرعية. الشرعية تأتي بالممارسة الديمقراطية، تأتي من أغلبية الساكنة الموجودة في الأقاليم الجنوبية. 80% من ساكنة الصحراء موجودة في الأقاليم الجنوبية، وعبرت بشكل ديمقراطي، بشكل أمام ملاحظين دوليين عن اختياراتها. من له شكل آخر نريد أن نراه حول التمثيلية وغيرها. أخيرا حول الاتحاد الإفريقي،
الحضور في منظمة، وأكد المغرب ذلك أكثر من مرة، لا يعني الاعتراف بالكيانات الموجودة فيها. وقلت بأن هناك دول عديدة تجلس في الأمم المتحدة مع دولة ومع دول لا تعترف بها. إذا كان المنطق هو أنك إذا جلست في منظمة مع كيان فأنت تعترف به، فهذا منطق جديد في العلاقات الدولية. المغرب عبر منذ البداية عند عودته إلى الاتحاد الإفريقي عن موقفه الثابت، وأنه يعود إلى عائلته، ولكنه لا يعترف بالكيانات الوهمية، بالكيانات التي ليست لها لا عناصر الدولة، والتي لا تعترف بها لا الأمم المتحدة لا جامعة الدول العربية ولا أي منظمة إقليمية أخرى.